وقتاش باش يبدا، منين باش يبدا، وين باش يوفى. ال tour نتاعنا هو je suis l'organisateur، انا l'organisateur principal. نبداو من تونس، يهبطوا في La Goulette، من تونس نتعداو للحمامات directement. من غدوة الصباح الحمامات، نعملوا دوره في الحمامات صغيره، ومن بعد نتعداو directement في القروان. في القروان bien sûr باش يزوروا كل ما هو اثار، جامع عقبه، تسقيط الغاربه، سيدي الصحبي، sûrement الباروطه، ومن بعد نتعداو لقفصه. donc في قفصه نباتوا في قفصه. le lendemain من قفصه نمشيو نعملوا رديف، تمغزه، توزر. هذوما تعرفوا انتوما les lieux touristiques للسياح باش يشوفوا partie من الجنوب نتاعنا، les oasis نتاعنا، الناس كيفاش تعيش هذيك، mentalité اخرى، وناس ترحب بالاجانب بصفة خاصة. من بعد من توزر من غدوه نمشيو لدوز، قصر غيلان. قصر غيلان تعرفوه باب الصحراء. قصر غيلان غادي باش يعملوا دوره بال quad في الصحراء، في التراب، يدوروا القصر، يعني دوره في القصر، يعوموا شوية في ال lac هذاك chaud اللي هو معروف قصر غيلان. من قصر غيلان ندخلوا للصحراء، نعملوا 16 كيلومتر ونوصلوا للزماله. الزمالة اللي هي فيها الخيم، اعز سهريه عندهم هي في الزماله. علاش؟ على خاطر اول حاجة باش يباتوا في الخيمة في المراقدو، باش يباتوا في قلب الصحراء اللي هو عمرهم ما باتوا في قلب الصحراء، وال ambiance الصحراوية غادي، عندنا نزود، عندنا رقصات، عندنا معناها المنظر الشعبي التونسي باش يتعمل في الصحراء. من الزمالة نرجعوا لتطاوين، نعملوا دورة في تطاوين، مطماطة، صفاقس. صفاقس ندخلوا المهدية من غدوة. قبل المهدية نعملوا الجمل القصر هذاك لازم obligatoire، تعرفوا أن قصر الجمل هو ال copie تاع l'Élysée de Rome. Impératif يلزمهم يدخلوا، يحطوا موتواتهم من داخل، يعملوا تصاور يفخروا بها d'une façon inimaginable في ايطاليا. من صفاقس ندخلوا، من الجنب ندخلوا المهدية. المهدية لهنا وال fief نتاعنا، ولهنا باش نعملوا الدعم، باش يعملوا الدعم لمدرسة ابن رشد كما عملناها قبل في مدرسة سيدي القديري في بوجراس، اللي هما جاوا وزاروه قبل كوفيد وعاونوا وصلحنا برشا حوايج في المدرسة فيها، وبنينا des toilettes جدد حاشاكم للمعلمين، وبدلنا les robinets كل وال plomberie كل كتعاود جديدة، حصيلو عملوا حوايج باهية. من المدرسة نمشيو directement للبرج، يعملوا دورة في البرج. من البرج نمشيو ل hôtel Fatimide، وال conférence de presse الكبيرة باش تتعمل في الفاتيمي. بعد كده باش يكلموا الصحفيين الكل، المباشر وغير المباشر، باش ندخلوا الموتوات الكل اللي كان في وسط l'hôtel، وهما عندهم journaliste معاهم italien باش يجي زاد معانا باش نعملوا خدمة professionnelle. من غادي كان يزوروا ربي المستير، يزوروا قبر الزعيم بورقيبة. قولوا قبر الزعيم، نمشيو لسوسة، نباتوا في سوسة. منه غدوه ال plus important بالنسبة لي اني هو زيارة SOS اكويدا. كل ما يجيو مرتين ثلاث مرات في العام لازم يتعداو SOS اكويدا. غادي يعملوا دعم باهي important، يشوفوا الصغيرات، الصغيرات هذو فرحانين، يطلعوا على الموتوات، يفرحوا بيهم، يجيبوا لهم كادوات كذا، ومن بعد يخليو un chèque لإعانة ال centre. اللي تعرف ال centre هذاك تو كان فما دعم يجي من ال communauté européenne تنحى، توانسة هما اللي قاعدين يعاونوا، و les groupes اللي نجيبوهم احنا ونجيبوهم اخواننا اللي يخدموا كيفنا احنا باش يعاونوا الصغيرات الكل. من بعد غادي كان من غدوه نرجعوا ربي لتونس، سيدي بوسعيد يعملوا ضريبة سيدي بوسعيد، يعملوا تصورهم، يكملوا شوية فلوس يحميو بيهم، ومن بعد نمشيو لحلق الوادي. حلق الوادي السنة exceptionnellement وعمري ما عملتها، باش نرجع معاهم بال moto نتاعي لايطاليا. وغادي باش نخدموا خدمة اخرى de telle façon، هما في العادة تو يجيو مرتين في العام، يجيو في افريل وفي اكتوبر. نحب اني نعملوا اربع مرات في العام، اربع مرات في العام. هو كل جاية عندي خدمة préparation تاع شهرين، خدمة باش نحضر programme كامل لل arrivée نتاعها. donc طلعنا نعمل 4 مرات 8 شهور خدمه، pratiquement عام كامل نخدم، واربع مرات يجيو، واربع مرات يعاونوا اللي ينجموا يعاونوا، واربع مرات يجي un nombre plus important اللي هما يزوروا تونس. وانت تعرف ال touriste اللي قاعد يجينا تو مش كيما touriste نتاع التسعينات، معناها touriste ضعيف على الاخر. لكن هذو ناس لاباس عليها، اللي يكسب moto، ال moto تاع 150 مليون تونسيه، معناها عندهم les moyens باش يجيو، باش يشريو، باش يصرفوا. وقد ما نزيدوا قد ما ندعموا ال tourisme في تونس، وقد ما نزيدوا في ال qualité نتاع ال touriste اللي يجي تونس. واحنا تعرف محتاجين للناس هذو، وان شاء الله الناس كلها تخدم كما قاعدين نخدموا ونعاونوا البلدية، هي طايحة على الاخر، نحاولوا باش نشيعها. والسلام عليكم.